ازيكم اصحابنا الحلوين ابطال حضانة من مهرجان الكرازة المرقسية 2025. معادنا مع الدرس الخامس اللي بيتكلم عن القديس العظيم ماري مرقس الرسول، وهو كروز الديار المصرية. ايه كروز الديار المصرية؟ ايوه، يعني ايه كروز الديار المصرية؟ احنا مع بعض هنعرف يعني ايه كروز الديار المصرية. الكنيسة بتحدد لي يوم وهو 30 برمودا. 30 برمودا؟ أيوة، قصة القديس ماري مرقس موجودة في سنكسار 30 برمودا. طب وإيه حكاية قديسنا العظيم ماري مرقس؟ ماري مرقس كان عايش مع باباه ومامته مريم في بلد اسمها القيروان. إيه البلد دي اسمها إيه؟ القيروان، مش اسمها القيروان. القيروان القيروان القيروان. يعني هو كان عايش أول حاجة مع مامته مريم في مدينة القيروان. أيوة، برافو عليكي. وفي يوم هجم أعداء على بلدهم وسرقوهم. وبعدين علشان كده هما سافروا لبلد تانية. ايه البلد التانية دي؟ اللي هي اسمها فلسطين. فلسطين دي أورشليم. أيوة، فلسطين هي أورشليم. سافروا لبلد اسمها فلسطين عند عيلتهم. يعني مريم أخدت ماري مرقس وبابا ماري مرقس وراحوا عند فلسطين. أيوة، وهناك ماري مرقس شاف الرب يسوع وآمن بيه. يعني ماري مرقس شاف بابا يسوع في فلسطين وهناك آمن بيه. أيوة، ماري مرقس شاف بابا يسوع في فلسطين وآمن بيه، وبعدها اختاروا ربنا يسوع علشان يكون واحد من 70 رسول. من كام؟ من 70 رسول. 70 رسول، أيوة، واحد من 70 رسول. يعني بابا يسوع هو اللي اختاره. أيوة، ماري مرقس آمن ببابا يسوع وبابا يسوع اختاره إن يكون من 70 رسول. يعني مش من 12 تلميذ، لا، ماري مرقس من 70 رسول. وكانت مريم أم ماري مرقس برضو هي أمنت بالرب يسوع. يعني مامة ماري مرقس أمنت ببابا يسوع. أيوة، أمنت بالرب يسوع، وكانت من المريمات اللي بتمشي ورا بابا يسوع، بتمشي وراه وتسمع كلامه. الله، دي مامة ماري مرقس ماما قديسة، صح. أما باباه فآمن بالرب يسوع عن طريق ماري مرقس نفسه. يعني آمن بعدين بربنا يسوع عن طريق ماري مرقس. بيت القديسة مريم أم ماري مرقس كان مش زي أي بيت. ليه كان مش زي أي بيت؟ ليه كانوا يسيبوا البيت فاضي ويناموا في الشارع؟ لا، مش كده. امال ايه طيب؟ لا، بيت القديسة مريم أم ماري مرقس كان بيستقبل الرب يسوع هو وتلاميذه. الله، يا بخت بيت ماري مرقس. يعني بيت ماري مرقس كان كنيسة. أيوة، كان كنيسة. كان بيت القديسة مريم أم ماري مرقس كان أول كنيسة، هي اللي استقبلت الرب يسوع هو وتلاميذه، وتأسس فيه سر التناول. يعني بابا يسوع أسس سر التناول في بيت القديسة مريم أم ماري مرقس. أيوة، بابا يسوع أسس سر التناول في بيت القديسة مريم أم ماري مرقس. علشان كده بنسمي بيت القديسة مريم أم القديس ماري مرقس بنسميه إيه؟ بنسميه أول كنيسة في العالم. أول كنيسة في العالم، بيت القديسة مريم أم ماري مرقس، أول كنيسة في العالم. أيوة، بيت القديسة مريم أم القديس ماري مرقس كان أول كنيسة في العالم. كده عرفنا إن ماري مرقس استلم الإيمان من ربنا نفسه. صح، ماري مرقس كده استلم الإيمان من ربنا يسوع نفسه ده. وهنعرف دلوقتي ليه سميناه كروز ديارنا المصرية. أيوة، أنا نفسي أعرف ليه سميناه كده. لأن القديس ماري مرقس هو أول قديس بشر بالإيمان
في أرضنا مصر. القديس ماري مرقس أول قديس بشر بالإيمان في أرضنا مصر. أيوة، القديس ماري مرقس أول قديس بشر بالإيمان. طب ازاي بدأت من راجل اسمه إنيانوس. إنيانوس مش أنا، لا مش أنا، إنيانوس. إنيانوس، برافو عليكي. بدأت براجل اسمه إنيانوس، كان راجل وثني. يعني إيه وثني؟ يعني بيعبد الحجارة، مش بيعبد ربنا، وما كانش يعرف الرب يسوع، وكان عايش في مدينة اسمها الإسكندرية. أيوة، الإسكندرية اللي في البحر اللي لونه لون السما. أيوة صح، هو كان عايش في بلد اسمها الإسكندرية. وإنيانوس كان بيشتغل إسكافي، يعني بيعمل نسكافيه إيه؟ إسكافي. أيوة، يعني إيه إسكافي؟ يعني بيمسك الشوزة ويصلحها بالإبرة بتاعته. مش هو ده الراجل اللي بيعمل الجزماتي اللي بنحط له الجزمة والشنطة يخيطهم لنا؟ أيوة، كان دي شغلانته، بس ما كانش فيه مكنة عشان ما كانش فيه كهرباء. كان بيمسك إبرة طويلة خالص وحادة جدا، ويقعد بالخيط يخيط الشوزة والجزم والصنادل. يا لهوي، يعني شغال بالإبرة هو. وفي يوم جه القديس ماري مرقس الرسول علشان يصلح له صندله اللي اتقطع من كتر المشي اللي مشيه. يعني صندل القديس ماري مرقس اتقطع، وبعدين لما كان عشان هو كان بيلف ويكلم الناس عن ربنا يسوع، فمن كتر اللف صندله باظ خالص واتقطع. إنيانوس وهو بيصلح صندل ماري مرقس دخل المخراز ده اللي هي إبرة طويلة، دخلت في إيده. وأكيد اتعور ونزل دم. ما ده اللي حصل. صرخ إنيانوس من كتر الألم وقال: يا الله الواحد. قال إيه؟ يا الله الواحد. إيه ده؟ يعني بينادي على ربنا الواحد، ما ناديش على الحجار اللي كان الوثنيين بيعبدوها. أيوة، قال يا الله الواحد. وبسرعة القديس ماري مرقس صلى ربنا علشان صباع إنيانوس يخف ويرجع سليم من تاني. طب إيه عمل إيه اللي حصل؟ ربنا سمع صلاته وخفف صباع إنيانوس، خففه من الدم ومن التعويرة اللي اتعورها. أيوة، خفف صباع إنيانوس. طبعا دي معجزة حلوة جدا. أكيد إنيانوس فرح خالص إن صباعه خف. ده حقيقي. إنيانوس أول حاجة استغرب لما صباعه خف باسم الرب يسوع. أيوة، استغرب جدا إن صباعه خف باسم الرب يسوع. ووقتها القديس ماري مرقس سأله، قال له إيه؟ أنت تعرف مين هو الإله الواحد؟ يعني القديس ماري مرقس سأل إنيانوس وقال له: أنت تعرف مين الإله الواحد؟ أيوة، سأله عشان أنت لما صرخت، قال له كده، عشان أنت لما اتجرحت صرخت وناديت له. إنيانوس قال له: ما أعرفش مين هو. يعني إنيانوس كان بيقول كده أيها الإله الواحد، بس ما كانش يعرف بابا يسوع. لا، ما كانش يعرف. راح القديس ماري مرقس بدأ يكلم إنيانوس عن الإله الواحد. الله، أكيد كلمه عن الرب يسوع، برافو عليك. وكلمه عن الإله الواحد اللي ساب سماه ونزل على الأرض. أيوة، ساب سماه ونزل على الأرض علشان بيحب كل الناس. الله، يعني يا ماما ربنا ساب السما ونزل الأرض علشان بيحب كل الناس. أيوة، ربنا ساب سماه ونزل على الأرض علشان بيحب كل الناس. إنيانوس لما سمع كلام القديس ماري مرقس عن الرب يسوع فرح خالص، وكمان عزموا إن يجي معاه في بيته. أيوة، عزموا إن يجي معاه في بيته. وهناك كمل ماري مرقس كلامه عن الرب يسوع، فآمن إنيانوس وكل بيته بالرب يسوع. آمن إنيانوس وكل بيته بالرب يسوع. وبعدها ماري مرقس عمدهم كلهم
وبعد كده ماري مرقس عمد إنيانوس ومراته وعياله وبيتهم كلهم، عمدهم علشان يبقوا مسيحيين، وبكده يكون إنيانوس وأهل بيته أول عيلة في مصر آمنوا بالرب يسوع. أيوة صح كده، هي أول عيلة في مصر آمنت بالرب يسوع. أيوة كده إنيانوس وأهل بيته أول عيلة في مصر آمنوا بالرب يسوع. بعد كده بإعادة الناس اللي بيأمنوا بالرب يسوع يكتر جدا في الإسكندرية، وبدأ يزيد ويزيد. علشان كده إنيانوس فتح بيته للقديس ماري مرقس علشان يعلم في تعليم الرب يسوع لكل الناس اللي أمنوا. يعني كده بيت إنيانوس بقى كنيسة؟ انت عايزة تفهميني يعني ان بيت إنيانوس بقى كنيسة كمان؟ أيوة، بيت إنيانوس كان أول كنيسة في مصر، أخد القديس ماري مرقس علشان يعلم فيه تعليم الرب يسوع لكل الناس. وفضل عدد المسيحيين يزيد يوم بعد يوم. ولما كان القديس ماري مرقس عايز يسافر من الإسكندرية علشان يروح مكان تاني يكلم فيه الناس عن ربنا يسوع، راح عمل ايه؟ رسم القديس ماري مرقس إنيانوس أسقفا. رسم القديس إنيانوس أسقفا؟ أيوة، ماري مرقس رسم إنيانوس أسقفا على الإسكندرية، وأصبح بيت القديس إنيانوس كنيسة. واستمر القديس إنيانوس يوصل تعليم الرب يسوع لكل الناس زي ما تعلمها من ماري مرقس بالظبط. وطبعا بسبب اللي عمله القديس ماري مرقس وأمانة القديس إنيانوس استمرت الكنيسة قوية في مصر لغاية دلوقتي. وبكده القديس ماري مرقس كان هو أول بابا بطريرك. أول بابا بطريرك؟ أيوة، القديس ماري مرقس هو أول بابا بطريرك. وبعد كده القديس إنيانوس تاني بابا، يعني البابا رقم 1 القديس ماري مرقس، البابا رقم 2 القديس إنيانوس، يبقى البابا رقم 1 القديس ماري مرقس، والبابا رقم 2 القديس إنيانوس. وفضلت الكنيسة بقوة وبأمانة كل أولادها تسلم اللي اتعلمته من الرب يسوع لكل واحد لغاية ما وصلنا للبابا شنودة الثالث. أيوة، أنا بشوف عظاته على التلفزيون، القديس العظيم البابا شنودة الثالث. أيوة، وبقي البابا شنودة هو اللي أسس لنا مهرجان الكرازة المرقسية اللي احنا مشتركين فيه. البابا شنودة الثالث هو اللي أسس لنا مهرجان الكرازة المرقسية اللي احنا اشتركنا فيه. أيوة، هو اللي أسس لنا ده. وجه بعده البابا توادرس الثاني. أيوة، اللي بيجي على ستي فيه أخابي وميسات، صح؟ بيجي على ستي فيه أخابي وميسات، صح ماما؟ أيوة، البابا توادرس الثاني. أيوة، البابا توادرس الثاني اللي هو رقم كام؟ البابا رقم 118. وبقي ينفذ الآية اللي بتقول إيه الآية؟ وتحفظون التعليم كما سلمتها إليكم، وتحفظون التعليم كما سلمتها إليكم. أقولها وحدي تعرفي؟ أيوة، وتحفظون التعليم كما سلمتها إليكم، وتحفظون التعاليم كما سلمتها إليكم. برافو عليكي، وتحفظون التعاليم كما سلمتها إليكم. والآية دي كانت فين؟ الآية دي كانت في كورنثوس الأولى 11:2. كورنثوس الأولى 11:2. مش عارف أحفظ أنا مش عارف. أقولها لك تاني. عارفة الكورة؟ أيوة الكورة عارفاها، نفتكرها بالكورة. كورنثوس عارفة الكورة؟ كورنثوس الأولى. مش نفسك تطلع الأولى؟ أيوة أنا نفسي أطلع الأولى، تبقى كورنثوس الأولى
كورة والأولى تبقى كرونسوس الأولى. رقم كام؟ 11. واحد جنب واحد تبقى 11. 11 ايه؟ 1 زائد 1 يساوي 2 تبقى 11 2. 11 2 كورنثوس الأولى 11 2.